ما بقيناش عايشين في 2015. مرحبا بيك في اكبر خطا كيديروه الناس اللي يلاه بادين في يوتيوب. ملي كندور في يوتيوب، ملي كنشوف الناس اللي يلاه بادين، كنلقى بنادم في 2022، تخيل معايا في 2022، وداير فيديو من موراه شي توب خضر ولا ابيض، وكيصور بالتليفون والصوت ناقص وكيتسنى يجيب les vues. ولا كنلقى شي وحدين جامعين فيديوهات ديال فري فاير وحاطينهم وكاتبين من فوقهم احسن لحظات ولا احسن لاعب. المهم شي حاجة في حال هكا. خويا اختي، هادشي مشى مع الناس القدام، هادشي مشى مع الزمان ديال جمال الفا في البدايات ديالو، مع عادل تاويل، امين رغيب، دوك الناس القدام. دابا يوتيوب تطورات، المحتوى في يوتيوب تطور لواحد الدرجة اللي كبيره. دابا بنادم ما غيتفرجش في واحد كيصور بالتليفون، نسى عليك هادي. كما عاود الناس ما بقاوش كيعجبهم يتفرجوا في دوك الفيديوهات ديال الصق وصافي. يعني باش الناس يتفرجوا فيك وباش يوتيوب توريك الناس، خاص الصورة تكون مزيانه والصوت مزيان. الصورة الحل ديالها هو انك ما تبانش وصافي. ما دام ما عندكش كاميرا زوينه، ما عندكش الاضاءه، ما عندكش فلوس، فاحسن حل هو دير المونتاج. طبعا المونتاج واخا ما يكونش شي حاجة ولكن يكون مقبول للمشاهد ومقبول حتى les algorithmes ديال يوتيوب، يعني تبغي يوتيوب تبين الفيديو ديالك. وهذا الشيء عاد غنهضروا عليه من بعد في ال partie ديال les algorithmes وال partie ديال المونتاج، كلشي غنهضروا عليه بالتفصيل الممل. المهم الحل ديال الصورة لقيناه، ما غاديش تبان. والنصيحة من عندي، واخا تكون عندك كاميرا عندك كلشي ما تبانش، خليك مستور، حسي مسي، حتى واحد ما جايب لك الخبار اش كدير. اجي لينا دابا الصوت. الصوت نقدر نقول لك باللي 20% matériel و80% environnement mixage. الصوت تقدر تخدم غير التليفون، وكنصحك ما تمشيش تشري دوك les micros الرخاص في الاول باش تبدا، التليفون بارك عليك. ومن بعد في هذا ال cours ملي غنوصلوا لل partie الخاصة بالصوت، غنشوفوا كيفاش تسجل الصوت، غنشوفوا كيفاش تلبق. يعني غتشد تقريبا واحد 10 دراهم وغتمشي لاقرب droguerie عندكم في الدرب وغتشري من عنده داكشي اللي غنقول لك. وغنعطيك عاود Adobe Audition وبيه باش غنخدموا الصوت. وهاد Adobe Audition هو احسن programme ديال الصوت تقريبا واغلى واحد، وغتاخذوا فابور معايا في هاد ال cours. المهم غنشوفوا خطوة بخطوة كيفاش ترجع الصوت باين ونقي، وغنشوفوا حتى les exercices، يعني شي تمارين كديرهم قبل ما تبدا تسجل الصوت، فحال التنفس بعمق الى اخره باش الصوت كيخرج عميق واحد شوية ماشي رقيق. وحتى لا كان عندك الصوت رقيق ماشي زوين، حتى هادي عندنا ليها الحل، ما تخافش. المهم ال partie الصوت غنهضروا عليها مزيان، وحتى المونتاج حتى هو ما تخافش، كلشي غيكون هو هذاك. ولكن اللي مهم من هادشي كامل، نسى عليك داكشي ديال 2010، داك التصور بالتليفون وديك ال qualité العيانه ودوك الفيديوهات اللي كتصايبهم في نص ساعة بقطع ولصق، راه ما سلاكينش، بنادم ما غيعجبوش، وحتى يوتيوب ما غيعجبوهاش، وبالتالي ما غتوريكش دوك الناس اللي ما غتعجبهمش. والفيديو باش يكون زوين وكيستحق المشاهدة فخاصك الوقت، وخاصك تتعلم، وخاصك تضرب تماره. وإلا كان الفيديو خدا ليك قل من 3 سوايع باش تصايبو، فعرف بلي راه حتى واحد ما غيتفرج فيه.